ये इल्मी चमन है रश के ज़ुल्म, ये मज़हर शाने अर्ज़ दकम। वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बअद। رئيس الحفلة المؤقر وأساتذتي وإخواني، أشكر الله تعالى على أنه أتاح لي فرصة ذهبية لهذا اللقاء الحبيب الكريم، وشرفني بإلقاء خطبة وجيزة حول الموضوع مسؤوليتنا أن نحو دعوة الإسلام في ضوء السيرة النبوية. أيها الإخوة، إن سيرة النبوية وسيرة السحابة العترة النيرة وتاريخهم المشرق من أقوى مصادر القوة الإيمانية الجياشة والعاطفة الدينية الفياضة التي لا تزال هذه الأمة والدعوات الدينية تقتبس منها شعلة الإيمان وتشتعل بها مجامر القلوب التي توشك أن تخمد في محب الريح والعواصف المادية وعاصر الحاذرة الغربية. وهذه الجمرة الإيمانية هي التي تفقد هذه الأمة قوتها وميزتها وتأثيرها، وتصبح كجثة هامدة تحمل الحياة على أكتافها وكنفس ميتة تعتبر من أثقال الأرض. إنها تاريخ رجال جاءتهم دعوة الإسلام فآمنوا بها وصدقوها وأيقنتها قلوبهم وطمأنت بها نفوسهم، وما كان قولهم إذا دعوا إلى الله ورسوله إلا أن قالوا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ووضعوا أيديهم في يد الرسول صلى الله عليه وسلم وهانت عليهم نفوسهم وأموالهم وعشيرتهم، وهاجروا أوطانهم وديارهم واستطابوا المرارات والمكاره في سبيل الدعوة إلى الله، وصدرت منه العجائب الإيمان بالغيب والحب لله والرسول ورحمة على المؤمنين وشدة على الكافرين، وإيثار الآخرة على الأولى والعاجل على العاجل والغيب على الشهود والحرص على دعوة الناس وإخراج خلق الله من عباده إلى عبادة الله وحده، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها لم يسبق لها مثيل من قبل، وبرزتهم الاستهانة بزخارف الدنيا حطامها والشوق إلى لقاء الله والحنين إلى الجنة وعلو الهمة وبعد النظر في نشر رفد الإسلام خيراته في العالم لا تغمض عنه البصر وانتشارهم. أيها الإخوة، وضمت وقاعها هؤلاء الرجال كتب التاريخ وحفظت لنا أخبارهم ودواوين الإسلام، وكانت دائما مادة التجديد والبعث الجديد في حياة المسلمين، واستعانوا بها في بعث الوعي الإسلامي في المسلمين وإنهاذ هممهم الفاترة والهاب قلوبهم بجمرة الإيمان والحب والحنان. أيها الإخوة، إذا أمعنتم النظر في هذا العصر الحديث الذي نمر به اليوم سوف ترون أن الناس قائمون على شفا جرف هار وواقفون على حفرة من النار، وأعداء الإسلام قد قاموا لاستئصال المسلمين على قدم وساق، وهم يبذلون كل ما في عسرهم من الإمكانيات ويقدمون من التضحيات ويتحملون في سبيل ذلك المصائب والمشاق. فالحاجة ماسة من أن تكون حملة لواء الإسلام حتى رفرفت رأيته على جميع الأديان، فلا يبغى أحد إلا وقد اعتق الإسلام. وقدموا أمام الناس نموذجا مثاليا عمليا لهذه الكلمة، أينقص الدين ونحي في غاية من الوضاح، وجعل الناس هذه الكلمة هم الوقاية والفاز بالهداية.
والصلاة والسلام على النبي الكريم صلاة وسلاما دائما إلى يوم الدين وما علينا إلا البلاغ المبين.